منقوشة الزعتر، في أهم من منقوشة الزعتر، منقوشة الزعتر إن كنت كبيرة سميكة رقيقة بتقرش أو طرية، منقوشة الزعتر بأكثر من 10,000 فرن بلبنان وبكل البلدان العربية. طيب شو رأيكم نعمل زعتر بالبيت؟ منقوشة زعتر، 3 روستات، 7 طرق مختلفة تيكون في شيء لكل واحد منكم. من مطبخنا منبلش. صار وقت نبلش، بس قبل خليني عيط لها لنال تساعدني. بعوز 4 ايدين. I need your help. بدي اعمل 7 منقيش، معنا كتير وقت، وبالعجن يعني اخذي ايدك اكثر على ايام كورونا وعلى هلا انت علمني وانا بطبق. عظيم. تقلي شو بدي اعمل؟ عم بحضرهم، كتبتهم وعملتهم. بدي اعمل زعتر كيك تبعنا، بدي اعمل زعتر رول، رح نعمل بعدين زعتر منقوش العادية، رح نعمل زعتر رول رولو طويل. اوكي. بحق معي. رح نعمل زعتر كراكرز، يعني رح نعمل عجينة كتير رقيقة، كتير كبيرة وبتكسروها هيك تكسير مع دب لبنة ساعة عندكم الناس على الغداء أو على العشاء. رح نعمل زعتر بسكت يلي هي مثل الكوينز، يعني رح 500 ليرة. رح نعمل زعتر ميني منقوشة بوشة. رح ندوب الحليب والزبدة على 50 درجة لفترة 3 دقايق. بنزيد خميرة، ملح، سكر، طحين، وبنفرش فوقهم بيضتين. وهلا بنعجن لدقيقتين. طب إذا أنا ما عندي عجينة بالبيت شو بعمل؟ على ايدك دقيقتين، نفس الشيء. اوكي. لكن عندنا 3 طرق، الريحة هون مش معقول. عندنا 3 طرق، طيب أنا رح أجلي لك هول. انت رح تجرب؟ إيه؟ عن جد؟ ما بدك؟ فرجيني فرجيني. بتحبي أنت تجليهم؟ ريحته حلوة. والله بعرف حافظتها. أكيد؟ اكيد اكيد. أوكي. شيلها. ليك ريحته شو حلوة. انا بعرفها. عم بالقشبة دايما. ايه. هيدي الزعتر رولز يلي هي مثل السينامون رولز يلي هي سكرولز المبرومة برم. أول عجينة بنريحها ساعة وبنبلش نعمل البقية. بشيل مكنة. حط مكنة. هلا صار وقت الزعتر كيك اللي هو السبونج كيك كتير حلو مثل الفوكاتشا. رح احط كل المواد الناشفة، بنحط شوية زيت، مي حسب ما عايزين وبنخلط. يلا. طحين. ولو. شوية خميرة. عظيم. وبنخلطهم. لا بس عم تخلط. هاي لشو؟ بنزيد الزيت، نزيد مي سخنة شوي شوي. عيار مي السخنة لازم تقدروا تحطوا اصبعكم جوا بلا ما يحترق، بس تحسوا انها سخنة. قهوتك كيف؟ مرتاح؟ حياتي. مبسوط؟ لكن عملنا العجينة، هلا بنريحها قديش؟ هلا عملناها نحن بنخلطها بالمكنة، بتضلها شوي عم بتفتفت، بنرجع بنكملها على الايد وكمان بنريحها ساعة. وكمان بنريحها ساعة. نحن عم نكفي ثالث وحدة وبترجع بتستعملي زيت الجرن بالعجين. مزبوط. جلي. ليش؟ مع عجين مع عجين. جلي. بس ما هني زيت الشيء. جلي. طيب بس قهوتي مش عاطيك اياه. بعمل كوكتيل. شد الهمة. ها؟ قديش بحط؟ بعد؟ لا لا لا. هلا وصلنا على ثالث وحده يلي هي اكبر شقفه يلي فيها كل الباقي. طحين، خميره،
سكر وملح، نخلطهم شوي. دعك مظبوط. بس انا بعمل بنيه. انت قده؟ ساعة نطرة، رح نضيف شوي، رح نحضر حالنا. وخليني اخبركم هالوقت انا رح استعمل 4 انواع زعتر. زعتر بنحبه كتير مخلوط اوريدي بزيت الزيتون وفيه شقف سود اسمه حب قريش مع سمسم. هيدا الزعتر المفضل بنستعمله دايما بالبيت. عندنا زعتر عادي خلطة تبع النقيش اللي هو زعتر حلبي. عندنا زعتر تاني اللي هو لبناني جاي من جزين. وعندنا وايلد اوريجانو حب ورق منه مخلوط بشيء، رح نخلطه بقلب العجينه رح يطلع شيء كثير طيب. 4 انواع زعتر، 7 انواع نقيش او رولز، 3 خلطات مختلفه. واو وات ا داي، amazing possibilities. نطرنا ساعه وكيف بلشنا فيهم بالدور من الاول للاخر. اول شيء واو نفخت مزبوط. هيدي رح نعمل فيها فيري نايس. هيدي رح نعمل فيها الرولز. هيدي نفخت اقل رح نعمل فيها الزعتر كيك. وهي رح نعمل فيها المنقوشه العاديه. رح نترك المنقوشه العاديه لبعد شوي. انت رح تعملي الزعتر رولز، انا رح اعمل الزعتر كيك او فوكاتشي. هلا عم نمد العجينه تبع الزعتر رول. حطيت اول شي طحين تا ما تلزق على البلاطه. مع انه هن شبعانين منيح قبل، رح اخلطهم بايدي. العجينه صفرت، شربت زيت مزبوط، في زيت تحتها كتير حلو. بعده العجينه عم تشربها، رح نريحها لمده نص ساعه تتكفي نفختها، تتكفي ارتياحها، وبنخبزها بعد شوي. بهالوقت رح بلش بالنقيش. عم نمد هلا الزعتر من جزين فوق الزيتونات، ورح نبلش نقطع ونلف الاصابع. عجينتك صفرا، عجينتي بيضة. هيدي فيها حليب. انا عجينتي هون بدي اياها لتقريبا 5 اشياء. شفتوا بلشت الهواء بقلبها ارتاحت مزبوط. رح جمعها قسمها على 5 شقف تا ما حدا يطلع له اكثر من الثاني. رح اقسمهم 5 شقف، كل وحده رح نستعملها لشيء. اول وحده رح نعملها هي منقوشه الزعتر. اتفقنا دايما انه البيتزا من جوا لبرا كمان يطلع لنا الطرف تبع البيتزا فيري فلوفي. المنقوشه لا، بدنا اياها من برا لجوا تتكون ارق على الاطراف وتعطينا شويه كرانشينس اكثر. نحطها على حجرة لأنه ما عندنا فرن قديم. رح نحط المنقوش عليها، شوية زعتر بحب يكون طري، نقش، إحساس، نفس. أنا رح ضوي الفرن تنبلش بالمنقوشة. بهيدا الوقت عندنا الكيك والرولز رح نريحهم نص ساعة. المنقوشة بتكون عم تخلص، الباقي بيكون صار وقت يفوت على الفرن. يلا بنحمل الفرن على فرن على 180 درجة. هالوقت رح اعمل الزعتر كراكرز. بعدنا عم برق شغلي.
رح اخذ شوية زعتر، نكزة هول هلا بيحترقوا بيعطوها طعمة طيبة. رح اخذها مثل ما هي وحطها بالصينية، بتفوت على الفرن بتقرمش مزبوط، رح نشيلها فرد شقفة نكسرهم تكسير ونحطهم بمي بزيت زيتون ولبنة. طب برافو، هيك بتجيك من الاول قلت لك استعمل هذا الكيس. هاي اخر شقفة رح نعمل فيها نقيش سواري. النقيش رح يطلع اطرافهم فيهم كتير قصص فاضيين، النقيش رح يطلع اطرافهم محل زعتر فيه محل زعتر ما فيه، رح اعملها على طريقتي. وهدر ابدا ما فيه، لانه هيدا العجينه رح ارجع اخلطها كلها سوا مع زعتراتها مع زيت زيتوناتها واعمل فيها زعتر رول على طريقتي. نتركها شوي شربين زيت مزبوط. اعطيني الشوبك تبعي. مش منيح. اعطيني الشوبك تبعي. انا فوت غسل ايدي جوا نص ساعه ما بدهم شيء، وما تنسى الجليات. بس انا فكرت انه بدي انام عشيه بالبيت. نقيشنا صغار خلصوا، وشة كبيرة نفخت مزبوط، احمرت شوي. الشيبس كراكرز خلصوا. نعم شو طيب العجينة؟ سابلي ستايل. منقوشة كمان خلصت، حمصت شوي. بعد عنا شغلتين وبتخلص. بهالوقت رح ابرم الكراكر. تتحمص على الميلتين. صرنا بنص الطريق، بس اهم شيء انه خلص الكيك. وعدكم بكيك غير شكل. رح جرب فكه بلا ما نكسره ونحطه يعني بعتقد رح يفرط شوي، ونزحته تصحيط على الصينية. ما شفتني. ما تخبروا. كتير زبط. روعة. ظابط كتير منيح. الرولز خلصوا. شو حلوين. وخلصنا. اول سيت 5 ساعات، شيء غير شكل. خلصنا بتقريبا 7 انواع، فرجيكم اياهم. يلا بنبلش اول شيء بالكونز، بعدين عملنا المنقوشه اللبنانيه. هول البقايا شو بقي؟ تمن كبهم. عملنا الكيك، هلا بتشوفوا شربين زيت مزبوط، طعمته روعه. نقيشه فيرسز نقيشه، اكيد منقيشك احلى مرتين. بعدين عنا رولز، كراكرز، واهم شيء كوين اوف ذا تيبل هول الرولز اللي ما بدهم الا لبنه كريم وبيطلعوا بعقدهم. مندوق. انا حبيت الرولز تبعك. هذا كان الهدف، انها تفرط، يكون في زعتر وين ما كان، تكسر مزبوط، ما بدها الا لبنه. عيشة طيبة.
تخلص بمنقوشتي لبنه. ماشي حياتي. لا ميرسي حياتي. طيبة هي دقتها؟ لا هاي قول. ما بدك؟ بتفضل تبعولك؟